غدير. الله وكيلك ما كنت راضي على كل شيء عمله الدكتور. طلع طلع لك شو جلسك انت؟ لك عم بودي مين اللي سرق الاخضر لك؟ لك شو عم تسلم علي؟ انا لك انا من انت بتخون الامانه؟ لك انا الشيء بحكي لك يا ما بحكي لحتى لاخوك بحكي له يا لك انك فني. والله معك حق يا غدير، شو بدي لك؟ الله يلعن الشيطان، بس قسما بالله وحياة عبودي وغدير اللي بكيت عليك وكنت ما بدي انه مثلك، ترجيته مليون مره لابو فوز انه ناخذك على المستشفى لنسافك اسبوع ما كان يرضى ما كان يرضى. لك اطلع من الزلمه هنا هلا، شو بدك؟ لك شو بدك؟ بدي نرجع اصحاب وحبايب مثل قبل، وحياة الله يا غدير انه ما بدي منك لا ختومه ولا بدي مصاري، ما بدي منك شيء. بدك تجوز اختي معي مشان نرجع اصحاب وحبايب مثل قبل، وبدي اياك تسامحني. لك انا مسامحك وحتى ما عندي معنى انه تتجوز اختي، بس بدك تسكن انت وياها، ما بكفي انت عم تنام عند ابو الفوز. شو ما بعرف مين الشاي داخل سلمها.